والله participation مليحه، كنا toujours rêve تاعنا، toujours نعاودو نولوا العام هذا، نعاودو نشرفوا بلادنا كيما العام اللي فات. Même si كنا ما تبدلنا شويه les équipes، تفارقنا مع l'équipe تاع العام اللي فات. كاين plus de concurrence، كاين plus de joueurs، plus de talent، كاين niveau اكثر من العام اللي فات. Bien sûr كان rêve من ال début، ما كناش نستناو باللي نروحوا البرازيل، هذا rêve تاع كل واحد. كي تشوف Red Bull كيفاش تحس روحك؟ فاه. يعني جاست خير من l'année passée، داروها خير اكثر، وراني نشوف كاين la concurrence اكثر، كيف كيف كاع حبوا يروحوا يجوزوا l'expérience يجوزنا حنايا، وكما نقولوا ان شاء الله نعاودوا لها. C'était parmi les meilleures expériences يجوزهم في حياتي. شفت mon ال fan تاعي نيمار، وش نقول لك، inoubliable. ما قدرتش واش نقول يا اخي. نسيت. وين كانت عندنا تجربه العام اللي فات في دوره ريد بول، وين تكاليفينا في النهائيات، وصلنا لل demi-finale، تحصلنا على المرتبه الثالثه، وين انهزمنا امام فريق اللي راح للبرازيل. شغل غلطنا الخساره العام اللي فات ما تقبلناهاش، وجينا ان شاء الله معولين باش البرازيل الخطره هذه ما كانش مرتبه ثالثه. ريد بول fort. صحتكم، عطيتونا l'occasion باه نبانو هكذا، باه نديرو تلاقاو مع صحابنا، نلعبوا على حاجه de valeur. ريد بول. I'm breathing alive. جيت نلعب هذه tournoi، شفتها في الانترنت، جينا نلعبوا هكذا يا خيرت ولاد حومتي من هنايا، جينا نلعبوا ان شاء الله ندوها، ورانا حابين نروحوا بعيد ان شاء الله، برازيل ان شاء الله. Les opportunités كيما ما خرجوا ما جاوناش في الحياه هذه، كيما كاين ناس بزاف هم خاوتي من هنايا كان يلعب في espoir مديه، وهذا espoir تاع l'USMB، الله غالب ما كتبتش ودوكا راهم يلعبوا تحت، بصح فيها خير ان شاء الله. نشكر ريد بول بزاف بزاف، ça fait plaisir، حاجه مليحه.